السلام عليكم، مرحبا بكم عاوتاني معنا في فيديو آخر لكي تتمة ديال المنظومات الكهربائية. في الفيديو الأول هضرت على على المنظومة الكهربائية النوع TT، المنظومة الكهربائية النوع ET، وفي هذا الفيديو نهضر على المنظومة الكهربائية النوع TN. بالنسبة للمنظومة الكهربائية النوع TN فيه جوج ديال الأنواع، كاين TNC و كاين TNS. شنو هو الفرق بيناتهم؟ بالنسبة ل TNC يعني C يعني كونفوندو، يعني في هاد الحالة كيكون عندنا الموصل ديال النوتر، الموصل المحايد ديال النوتر هو لو ميم المحايد ديال الأرض، هو ديال لاطير. النوتر و لاطير كلهم كاينين في واحد الموصل، مشتركين في واحد الموصل، يعني مكنديروش الموصل ديال النوتر بوحدو و الموصل ديال لاطير بوحدو، مجموعين في واحد الموصل، و كيجي لينا من البوست ديال الضو، يعني ماشي بالضرورة كل دار نديرو ليها لاطير ديالها. قلنا TNS كونفوندو. تي بالنسبة للاطير النوتر لاصق مع لاطير، و بالنسبة لهنا لي كاركاس الهياكل ديال الأجهزة لاصقين مع النوتر. و سي بالنسبة لكونفوندو، يعني كاينين في واحد الموصل. بالنسبة لإس سيباغي، يعني النوتر بوحدو عندو الموصل ديالو بوحدو، و لاطير عندو موصل خاص بيه حتى هو جاي من البوست. المميزات ديال هاد المنظومة الكهربائية هي عندنا القطع ديال التيار يكون عند العطب الأول، يعني إن فوا كيكون عندنا العطب في التركيب، يعني المشكل ديال لاطير أوتوماتيكمون كيقطع الضو، على العكس ديال المنظومة الكهربائية النوع ET. وقاية الأشخاص يكون بواسطة فاصل ضد الزيادة في شدة التيار، يعني هنا مغاديش نحتاجو مثلا هداك الموصل ديجونكتور ديفيرونسيال، يعني إلا عندنا غير واحد الفاصل لي كيحمي ضد الزيادة في شدة التيار، حيت شدة التيار كتطلع بواحد الوتيرة اللي هي كبيرة بزاف، يعني غير هاد الفاصل هذا غادي يحمينا من هاد النوع ديال الأعطال. مراقبة دورية لاستمرارية موصل الوقاية. في هاد الحالة هادي خاصنا ديما واحد المتخصص في الصيانة الكهربائية اللي غادي يراقب لينا الاستمرارية ديال الموصل الوقاية، يعني هاد النوتر هاد لاطير هذا واش مزيان ما مقطوع في شي بلاصة ولا شي حاجة. بالنسبة لمنظومة TNC ممنوعة في التراكيب التي تستعمل موصلات أقل من 10 مليمتر كاري، يعني قاع التراكيب اللي كنستعملو فيها 10 مليمتر كاري ممنوع نستعملو فيه هاد المنظومة الكهربائية النوع TNC. غادي ندوزو للتطبيقات على هاد المنظومات الكهربائية. بالنسبة للتطبيق على المنظومة الكهربائية النوع TNC، غناخدو مثلا هنا هاد الطول ديال هاد لي كونديكتور هادو، الطول ديالهم هو 40 متر باغ إكزومبل، و غادي ناخدوهم بأنهم كلهم من الكويفر من النحاس. لا ريزيستيفيتي ديالو هي 0.0171 أوم مليمتر كاري سيغ متر. و ناخدو لا سيكسيون ديالهم، يعني المقطع العرضي ديالهم هو 30 مليمتر كاري. هادو هما المعطيات اللي عندنا. دابا غنشوفو إلا عندنا واحد الديفو ديال هنا في هاد الفاز هذا كيقيس لينا الهيكل ديال هاد الجهاز هذا. شنو هو الباركور ديال الكورون إي دي؟ الباركور ديال الكورون إي دي هو هذا. الكورون إي دي كاين ديفو هنا، كيمشي مع لاطير أو كيمشي لهاد الاتجاه هذا. هذا بالنسبة للباركور ديال الكورون. بالنسبة للقيمة ديالو الكورون دو ديفو إي دي، نحسبو القيمة ديالو. باش نحسبو القيمة ديال هاد الكورون إي دي خاصنا نحسبو هو الأول لا ريزيستونس إر دي فيل.
دونك غنحسبو لا ريزيستونس ديال هاد الفيل هذا ديال الفاز، ونحسبو لا ريزيستونس ديال هاد الفيل هذا ديال لاطير. حنا غناخدو كلهم 40 متر باش نسهلو علينا العمليات، وناخدو واحد السيكسيون بحال 30 مليمتر كاري. دونك عندنا R est égal la résistivité fois الطول ديال الموصل ديال الفاز زائد الطول ديال الموصل ديال لاطير، يعني بروتيكسيون إلكتريك. دونك الطول ديال هذا ديال لاطير على لا سيكسيون ديالهم اللي هو 30. دونك غنديرو تطبيق عددي أبليكاسيون نيميريك est égal 0,0171 fois 40 plus 40 sur 30 كيعطينا 0,0456 أوم. دونك هذه هي لا ريزيستونس ديال لي دو فيل ديال لاطير وديال الفاز. دونك اش كيعطينا دابا هاد لو كورون دو ديفو اي دي est égal à V sur R. دونك في كاين غير واحد الفاز اللي كنستعملو هنايا، واحد الفاز، دونك 230 فولت على لا ريزيستونس اللي حسبنا قبيله اللي هي 0,0456 كيعطينا 5043.86 أمبير. دونك هذا واحد الكورون اللي هو كبير بزاف، اللي هو جاي من كور سيركوي، دونك كور سيركوي ديال الفاز مع النوتر. دونك اوتوماتيكمون الديجاكتور غادي يقطع الضو. La tension de contact IUC, donc la tension de contact IUC est égale ID fois R de PE ديال لاطير. دونك ديال لاطير ديال هاد الفيل ديال لاطير لا ريزيستونس ديالو، دونك الكورون نضربها في 0,0228 اللي هي النص ديال هذا، دونك النص ديال هاد لا ريزيستونس. دونك نحيدو هاد لابارتي ديال الفاز باش يعطينا 0,0228 كيعطينا 115 فولت اللي هو واحد التوتر اللي هو خطير. بالنسبة للمنظومة الكهربائية النوع TNS، دونك إلا خدينا نفس المعطيات شنو هو اللي غادي يتغير هنا؟ غيتغير هو هاد لو شومان ولا هاد الباركور ديال الكورون بوحدو هو اللي غادي يتغير. دونك الباركور ديال الكورون هو هذا لو ميم بريسك لو ميم بحال الآخر. هنا عندنا لاطير مستقل على النوتر، دونك كيدوز في لاطير. إلا كانوا ملاصقين راه غيدوز في النوتر بيان سور. دونك كالكولون لو كورون دو ديفو اي دي. دونك غنحسبو عاوتاني لا ريزيستونس ار دو فيل ديال الفاز او لاطير. دونك غيعطينا نفس الطريقة ديال قبيلة، غيعطينا نفس القيم. دونك غيعطيونا نفس القيم، نفس لي كالكول بحال. إلا خدينا باغ إكزومبل مثلا الفيل ديال لاطير، دونك إلا خدينا الفيل ديال لاطير باغ إكزومبل فيه غير 25 مليمتر كاري، دونك بدلنا دابا هنا عوض يكون فيه 30 فيه دابا 25 مليمتر كاري. دونك الباركور ما غاديش يتبدل. لو كورون دو ديفو اي دي نحسبو لا ريزيستونس. دونك غنحسبو لا ريزيستونس ديال الفاز هو الأول، دونك غو فوا لا لونغور ديال الفاز على لا سيكسيون ديال الفاز 0,0171 مضروب في 40 على 30 كيعطينا 0,0228. دونك هذا بالنسبة لا ريزيستونس بالنسبة للفاز. بالنسبة ديال لاطير دونك شنو هو اللي غادي يتبدل هنا؟ غيتبدل لا سيكسيون ديالو 25. دونك هنا غتولي عندنا 25 عوض 30 وغيعطينا 0,0274 أوم. دونك لو كورون دو ديفو est égal à V على لا سوم ديال لي دو ريزيستونس دو فاز اي دو لاطير كيعطينا 230 على لا ريزيستونس هنا زائد هاد لا ريزيستونس كيعطينا 4581.67 أمبير. دونك واحد الأمبيراج تا هو اللي هو كبير بزاف، يعني كور سيركوي. بالنسبة لا طونسيون دو كونتاكت IC est égal à ID fois R PE، دونك 4581.67
نضربها في لا ريزيستونس ديال الفيل ديال لاطير، وكيعطينا 125,54 فولت. دونك هذا هو لي دو ريجيم دو نوتر بالنسبة لTNS سيباري و كونفوندو. شكرا على انتباهكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.